بزاف ديال الناس هتجيهم الهضرة اللي كنقول دابا ربما كتضحك ولا غير كنخربق، ولكن راه الواقع. الانسان مخلوق من الطبيعة، وكنا كنحتاجوا واحد اللحظة ديال السكينة وواحد اللحظة ديال الهدوء كيف كنقولوا باللغة العربية، بعاد على الناس اللي دايرين بينا، بعاد على الخدمة والضغط ديالها، بعاد على المدينة، بعاد على الطوموبيلات، بعاد على كاع داك stress اللي كنكونوا كنعيشوه في المدينة كل نهار. واحد اللحظة اللي نكونوا غير حنا والطبيعة، نتاملوا بداك الشيء اللي داير بينا، نتمشاو المسافات طويلة كيف كنقولوا ال hiking، نحاولوا نفرغوا ديك الطاقة السلبية ولا دوك الافكار الخايبة اللي كيكونوا عندنا في الراس. التامل ولا ال meditation واخا ما معروفش عندنا حنا في العالم العربي ديالنا، ولكن هو واحد الحاجة اللي عندها بزاف ديال الفوائد، واحد الحاجة اللي مزيانه لينا كانسان. نحاولوا ديما نلقاو واحد البلاصة ولا شي قنت اللي يكون من طبيعة، واد، بحر، جردة، ونتاملوا بداك الشيء اللي داير بينا، ونحاولوا نلقاو داك التوازن الداخلي.